الحامل تبكي لأنه زاد وزنها على الحمل. طب شو رأيك نساعدها ونبعت لها أكل يوم كامل بما إنها حامل وما بدها يزيد وزنها؟ أول شي للفطور 3 معالق فول وصحن سلطة وربع رغيف أسمر، وبما إنها حامل رح تجوع كتير فرح أعطيها سناك أول مكسرات وحليب و3 حبات تمر. وعشان يتغذى البيبي حطيت لها بالغدا 3 معالق رز وخضار ودجاج وكمان صحن سلطة. ماما ليش الحمل بتضلها تجوع؟ لأنه في بيبي ببطنهم بضلوا ياكل معهم. وهي السناك التاني لبن وبرتقالة. وآخر وجبة للعشاء رح أحط لها توست أسمر مع لبنة أو جبنة قريش ورشة زعتر وصحن خضار مقطع. وبهيك وصفات اليوم الكامل بتكون جاهزة لبنت حامل أو حتى للي بدهم ينقصوا من وزنهم، كله تحت إشراف الدكتورة نيلي. يلا يا منى روحي بعتيهم لجارتنا. عادي أضل عندهم ألعب مع البسة؟